كانت سارة تعمل مدونة لمحاضر الجلسات في المحكمة. كانت سارة شخصية مرحة، وكانت مخطوبة لعامل بناء يدعى فرانك لمدة عام تقريبا. كانا خطيبين في الثلاثينات من عمرهما، والأمور بينهما تسير على ما يرام، إلى أن تم طرح موضوع تحديد موعد الزفاف. قالت سارة: تغيرت تصرفاته تجاهي بالكامل، بدا كأنه يريد مني أن أثبت نفسي. واتضح كل شيء في إحدى العطل الأسبوعية، عندما دعاني فرانك لقضاء عطلة أسبوع في كوخه في منطقة جبلية. عندما وصلنا كان المكان ممتلئا بالأقمشة وعلب الظلال، وقد أعطاني فرشاة. لم أكن أعرف ماذا أفعل، لذا رسمت. لقد عمل كلانا أغلب الوقت في صمت طوال اليوم، وعندما جلسنا في النهاية لنستريح، قدم لي فرانك خاتماً وحدد موعد الزواج. سألته: ماذا يجري؟ قال: إنه كان يحتاج لمعرفة أنني شخصية تتمتع بروح رياضية، وأنني سأساعده، وألا أتوقع منه أن يقوم بكل شيء في الزواج. وبالطبع لم تكن هذه نهاية القصة. حددنا ميعاداً وخططنا لكل شيء، لكننا مررنا بتقلبات كثيرة. فقد واصل تقديم الهدايا لي، لكنه أيضاً واصل اختباري. إذا لم أوافق على الاعتناء بأبناء أخته في إحدى العطل الأسبوعية، يقول إنني ليس لدي إحساس قوي بالعائلة، وربما يجب أن نفكر في إلغاء الزفاف. أو إذا تحدثت عن توسيع نطاق عملي، فهذا يعني أنني لا أفي بالالتزامات تجاهه، ولذا قمت بالطبع بتأجيل حفل الزفاف. استمرت بي الحال على ذلك، وأنا في استسلام دائم، لكنني ظللت أقول لنفسي إنه شخص رائع، وربما يكون خائفا من الزواج، ويحتاج فقط إلى أن يشعر بمزيد من الأمان معي. كانت تهديدات فرانك هادئة، لكنها كانت فعالة بشدة، لأنه كان يعقبها حميمية مفرطة بما فيه الكفاية لإخفاء حقيقة ما يحدث بالفعل. وكما يفعل معظمنا، كانت سارة تعود من أجل مزيد من الحميمية. استسلمت سارة لتلاعب فرانك بها، لأنه في اللحظة الراهنة كان الحرص على سعادته يبدو أمرا منطقيا، حيث كان هناك الكثير من الأمور على المحك. ومثل الكثير منا، كانت سارة تشعر بالحنق والإحباط من تهديدات فرانك، لكنها بررت استسلامها له باسم السلام. في مثل هذه العلاقات نحن نظل مركزين على احتياجات الطرف الآخر على حساب احتياجاتنا، ونشعر بالارتياح في وهم الأمان المؤقت الذي خلقناه لأنفسنا من خلال استسلامنا، وبذلك نتجنب الصراع والمواجهة وفرصة تكوين علاقة صحية. تعد مثل هذه التعاملات المثيرة للحنق من بين الأسباب الأكثر شيوعاً لنشوب خلافات في كل العلاقات تقريباً، غير أنها نادراً ما يتم التعرف عليها وفهمها. فنحن نخبر أنفسنا: أنا أتصرف من منطلق العاطفة، وهو يتصرف من منطلق العقل، أو هي صاحبة عقلية مختلفة عني. لكن في الواقع إن مصدر الخلاف ليس في أساليب التواصل. لكن ما هو السبب الحقيقي في نشوء مثل هذه الخلافات؟ وهل أنا حقاً ما يعتقده الآخرون عني؟ حتى ولو كان من يحبني؟ هل يجب أن أكون الصورة التي رسمها الآخرون عني؟
وهل أنا غير مكتملة حتى أسعى لأثبت نفسي للآخرين؟ إنها مجرد خرافات وأساطير قيلت لنا عن العلاقات وعن الحب، ولا علاقة لها بالحب الحقيقي مطلقا. كل منا في حاجة إلى الاعتقاد أننا محبوبون ومحبون. لقد بدأنا حياتنا مع الثقة بالنقطتين كلتاهما، مغمورين بحب الأم ومحاطين ببراءتنا الخاصة. لم يشكل الحب يوما جدلا لدينا، بل كان على مر الوقت الأمر الوفير الذي لا ريب فيه. عندما تنظر إلى نفسك اليوم، هل ما زلت تستطيع قول تلك العبارتين التي كان يقدر على قولها كل رضيع لو امتلك الكلمات؟ أنا محبوب تماما، وأنا محب تماما. هناك قليل من الناس يستطيع فعل ذلك، لأنك عند النظر إلى نفسك بصدق ترى عيوبا تجعلك أقل من محبوب تماما، وأقل من محب على نحو مثالي. يبدو هذا صحيحا بالنسبة إليك في نواحي عديدة، لأن الحب المثالي يفترض ألا يكون من هذا العالم. علاوة على ذلك، وبمعنى أعمق، ما تسمونه عيوبا ما هو في الحقيقة إلا ندبات الآلام والجروح المتراكمة عبر الزمن. عندما تنظر إلى المرآة، تظن أنك تنظر إلى نفسك بواقعية، بيد أن مرآتك لا تكشف الحقيقة التي تبقى على الرغم من كل الآلام. في الحقيقة، أنت خلقت كي تكون محبوبا ومحبا على نحو كامل في كل حياة. من المدهش بطريقة ما أنك لا تدرك ذلك، لأن البراءة تحت كل ما تفكر وتشعر به ما تزال سليمة. لا يمكن للزمن أن يشوه جوهرك ونصيبك من الروح، ولكنك إذا غفلت عن رؤية هذا الجوهر فستضلل نفسك فيما يتعلق بتجاربك. وليس هناك شك في أن التجربة يمكن أن تفعل الكثير في طمس الحب، فالعالم غالبا ما يكون عدائيا ووحشيا، يبدو الحفاظ على البراءة مستحيلا، ولذلك تجد نفسك تختبر فقط الكثير من الحب والكثير من الشعور بمحبة الآخرين. هذا يمكن تغييره، على الرغم من أنك تقيد نفسك في عبارات محددة، كعبارة أن التفكير والجسد مقيدان بالزمان والمكان، إلا أن هناك ثروة من التعليم الروحاني الذي يقول خلاف ذلك. في الروح أنت غير محدود بالزمان والمكان وفي منأى عن التجارب. في الروح أنت حب نقي وغير مقيد لا بزمان ولا بمكان. إن السبب الذي لا يجعلك تشعر أنك محبوب ومحب بكل معنى الكلمة هو أنك لا تنسجم مع طبيعتك الروحانية. إن إحساسك بالحب فقد شيئاً واحداً لا يمكنه العطاء دونه، وهو بعده الأعلى. ماذا سيحدث لو أحييت ذلك الجزء المفقود منك؟ إن العقل والجسد والروح سيتحدون، وهذه الوحدة ستخلق الحب الذي يجب عليك أن تعطيه.